اذا انجح واطلع 97، يعني الطب دخلت وجت تعين، يعني الطب دخلت وجت تعين. شقد تعبني الكتاب ما طالع ورا الباب، وتاليها طلع لي بايو نهرين، تاليها طلع لي بايو نهرين. والمعجل زين من قال له يغلط ما يداوم هندسة، زعلان الاسمر ما يداوم هندسة. ردوا ياي ردوا ياي. حاضر. هو المعدل زين من قال له يغلط ما يداوم هندسة، زعلان الاسمر ما يداوم هندسة. وراني طالب حوك هاي القبول يريد اداوم فلسفة، زعلان الاسمر ما يداوم هندسة، زعلان الاسمر ما يداوم هندسة. ايش دا تسوي؟ واني هسه مكيف. اي؟ وانا ما كيف بس من اليف. حلو. عندك شيء بعد ويانا؟ يعني هيك حبيت اعطيك هاي المشاعر اللي بداخلي تجاه القبولات؟ تجاه القبولات. شكرا جزيلا. عفوا ابو من؟ انا ابو نجاح. الله، امنيتي اخلف. تريد تخلف؟ ايه. شو تسمي المحروس؟ اسميه فساد. ليش؟ وهاي شوف حتى تصير ابو فساد. تصير ابو فساد. ها منين جبت هاي الشفقة؟ هاي وزعونا اياها بالانتخابات. من انطاك اياها؟ واحد برلماني. شوية اقرع. ظاهر هو ضد الفساد، الله ينطيه الصحة والعافية. وين ضد الفساد؟ ها ماكو خذن وراح. مالات؟ ايش؟ هاي شنو هاي؟ انت زيت تشرب؟ هاي قلة. وليش قلة؟ مو هاي بها عرق مصري. وشنو مميزات العرق المصري؟ العرق المصري من تشرب ربع اي تصير غفير. زين. من تشرب نص تصير شيخ الغفر. زين. من تشربها كلها ايه؟ تصير عمده. وهسه انت صرت عمده؟ هاي الدورة الثانية ابو نجاح. والدوره الاولى وين؟ الدورة الاولى هناك جوا المصطبه. ها okay. وانا بدي اكمل هاي حتى لا يسحبون من الثقة. ها okay. انا اهم شيء عندي الثقة ابو نجاح. ما يخصك. حبيبي انت. مصري مصري.